معانا سياده الفريق كامل وزير النقل والمواصلات. اهلا بيك يا فندم. اهلا يا استاذ عمرو بحضرتك والساده المشاهدين. الف مبروك يا فندم. يعني امبارح شفنا اصداء هذا الامر ليس في الاعلام المصري فقط ولكن في كل مكان في العالم، لان هي صفقه ضخمه. ممكن تشرح لنا ايه هذه الصفقه؟ الله يبارك في حضرتك ويبارك لحضرتك ولكل المصريين، واولنا طبعا وعلى راسنا سياده الرئيس عبد الفتاح السيسي اللي بذل مجهود ضخم جدا. انا بدات كلام امبارح مع الشركه الالمانيه والسفير الالماني وفي تشريف سياده الرئيس، ان انا فعلا شكرت سياده الرئيس عبد الفتاح السيسي مش علشان الصفقه كبيره ولا حاجه، لا احنا بنعمل صفقات كتيره، ولكن على المجهود والحنكه يعني في اداره هذا الملف او هذا المشروع، وان هو يخرج الى النور في هذا التوقيت اولا القليل جدا والتوقيت الصعب جدا. كل العالم بتتكلم عن ركود وعن كساد وعن غلاء اسعار، ومصر بتعقد صفقه زي ما حضرتك قلت وتفضلت مع المانيا، ماكينات الصناعه في العالم. صفقه لاول مره شركه سيمنز من 175 سنه من تاريخ انشائها تنفذها او تتعاقد عليها بالشكل ده. صفقه وانا بقول لحضرتك وعلى مسؤوليتي اكبر مشروع نقل بيتم في العالم الان هو انشاء شبكه القطار الكهربائي السريع في مصر، اللي 2000 كيلو. لم يحدث في العالم كله ان دوله انشأت 2000 كيلو خطوط سكك حديديه كهربائيه في وقت واحد بالمنظر ده. لا احنا ببارك لكل الشعب المصري، ببارك لسياده الرئيس، بشكره على مجهوده معانا، بشكره على توقيته لينا ودعمه لينا باستمرار. بشكر كل العاملين معايا في وزاره النقل وهيئه الانفاق، حتى وفريق العمل بتاع شركه سيمنز، سواء سيمنز العالميه او اوراسكوم والمقاول العربي، الشركتين الوطنيتين المحترمين اللي هيشتغلوا مع سيمنز في هذا المشروع. مشروع كبير جدا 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 يا استاذ عمرو. يعني ان شاء الله باذن الله نخلصه في توقيته، نقدمه بقى فعلا للشعب المصري، علشان آن الأوان ان احنا فعلا بقى نركب قطارات سريعة كهربية صديقة للبيئة، تقلل لنا وقت التنقل اللي احنا يعني كلنا ما فيش حد قاعد في مكانه، اللي رايح عمله واللي رايح مصنعه واللي رايح مزرعته واللي رايح المينا بتاعته.